أسعد الله أوقاتكم سيداتي أوانسي سادتي أينما كنتم داخل أو خارج الوطن. مرحبا بكم إلى نشرتكم المفضلة. اصطدام عنيف في أرضية أنغولا بين فريقين، فريق الفيلة وفريق الفنائكة، والحصيلة هي كالتالي: 3 قتيل و2 جريح على سلم ربح سعدان. والحمد لله كل ضحايا هم إيفواريين: ديدي دروغبا، عبد القادر كيتا، يايا توري والى اخرهم. والعالم ما فهم والو، والعالم ما فهم والو يا الخوا. شكون يقدر يرشح على فوز فنك ضد فيل؟ شكون يقدر يرشح على فوز فنك ضد فيل لولا وجود كرة القدم في أرضية الاصطدام؟ c'est magique يا بوغرا، c'est magique يا بوغرا. بالنسبة للجرحى شوشي ما به والو، راه يدير في سينما يا الخوا. وغزال قصدو بارك حجرة في انهيار البراملة. هذه هي كرة القدم، وهذه هي الجزائر، بلاد العجائب والغرائب. والكلمة الأخيرة تعود للفنائكة، والكلمة الأخيرة تعود للفنائكة، بما أن هذه المرة الحرارة معتدلة، 45 طائرة، كل الوسائل متوفرة لتدمير الخضراء روراوة والشيخ سعدان. 1, 2, 3, viva l'Algérie. Merci, merci. إن شاء الله ينصرها ربي. 1, 2, 3, viva l'Algérie. كل ما تسمع وغنمي قولوا إن شاء الله ينصرها ربي. اقلب اقلب برويت. هيا بصحتكم يا الخاوة. هيا la prochaine fois, à la prochaine victime ان شاء الله, soit l'Égypte.